السلام عليكم اخواتي الغاليات، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وروتين جديد. ان شاء الله غادي نقدم لكم مائده صيفيه متنوعه. غادي تعجبكم وتعجب حتى الوليدات ديالكم. المكونات ديالها بسيطه بزاف ومتوفره في كل بيت. وان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الكلاص او جيلاتو بالفواكه، بالموز والفراوله. كيجي ساهل ماهل ونفس الوقت صحي وما كيستغرقش لنا الوقت كتير. كنتمنى ان شاء الله هاد الاقتراحات يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم. هنايا كما كيبان لكم كمرحله اولى ضفت هنايا الجزر، قطعته دوائر، وضفت هذه اللوبيا الخضراء او لاريكو حتى هي قطعتها وضفتها في هاد الكسكاس هذا، خليتها حتى كتبخر. ومن بعد ضفت عليها هاد القرعه الخضراء والبطاطيس حيت هما ما كيبغيوش طياب بزاف. كنضيف عليهم الملح من الفوق. وهنايا كان هذا غسلت هذه الشلاضه باش كتستقطر ليا. من بعد ما كيتبخروا ليا هاد الخضر، غادي نتبلهم. هنايا غادي نضيف هذا زيت الزيتون، غادي نضيف الفلفل الاسود او الابزار، الملح، غادي نضيف العصير الحامض والبقدونس، ونفس التتبيله اللي غادي نعمل هاد الخضر كاملين صافي. وغادي ندمجهم على هاد الطريقه هذه. طريقه سهله ومبسطه، وكتجي هاد الخضره صراحه كتجي رائعه ونفس الوقت كتجينا منعشه. صافي انا غادي نستمر حتى غنتبل هاد الخضر اللي عندي. وصافي من بعد قبضت هنا ضروري هاد الشلاضه، تنشفوها مزيان. وضفت هاد البلا هذا دائري، كيبقى دائما على حسب الذوق ديالكم. وغادي نستف فيه هاد الخضر كما كتشوفوا. طريقه سهله ومبسطه. صافي انا غادي نستمر حتى غادي نزين هاد الطبق كامل. صافي من بعد ما شكلت هاد السلطه هذه، هنايا في الوسط عملت السلطه ديال الارز، رافقتها مع الجلبانه والميس والطون. وصافي وتبلتها بالفلفل الاسود والقليل من الحامض، المايونيز، وصافي الملح من طبيعه الحال على حسب الذوق ديالكم عفوا. وصافي وكنضيفها على هاد الطريقه هذه كنشكلها. وكتبقى دائما تزين على حسب الرغبه ديالكم واللي كيكون هذا متوفر عندكم في البيت. صافي من بعد غادي نبسطها وغادي نعمل فوق منها دوائر الخيار. ودرت واحد الوريضه من الطماطم وصافي، وكتخليوها في الثلاجه حتى كتقدموها بارده، كتجي رائعه بزاف ومنعشه. وهنايا غادي نرافق هاد السلطه بواحد الطبق ديال هذا الشاورما. هنايا ضفت الفلافل الملونه، البصل، الفلفل الاسود والفلفل وهذا الملح، الابزار، وغادي نخليهم حتى كيتشحروا مزيان. من بعد هنايا كما كتشوفوا سبقت البنات وقدمت معكم هذا الخبز العربي او التورتيلا، يعني ساهل ماهل. غادي ننزل لكم الرابط في صندوق الوصف. هنايا كنضيفوا فيه هذه المقلات. وهنا كما كتشوفوا الشاورما حتى هي كنت سبقت وحضرتها معكم. وكيبقى دائما الاختيار على حسابكم نتوما اللي متوفر عندكم في البيت. هذه كمرحله اولى ضفت هذا الخبز ديال الشاورما في على مقلات، وغادي نضيف عليه الفخوماج من الفوق. كتقدروا دائما كتبدعوا كتشكلوا كديروا دائما متوفر عندكم في البيت ديالكم. من بعد غادي نضيف هاد الفلافل والبصل. انا وليداتي صراحه كيبغيو دائما هاد الشاورما، كيبغيوني نحضرها معاهم، نقدمها لهم زعما مع هاد البصل والفلافل، كتعجبهم بزاف. وهذا ضفت من الفوق الشرائح ديال هذا الشاورما، قطع الدجاج فتتها على هاد الطريقه هذه.
وصافي. وغادي نضيف هذا الفخوماج، طبقه الفخوماج من الفوق. ودائما النار تكون مهيله باش ما تحرقش لكم هاد الخبز العربي. صافي. وكنضيف واحد القطعه الخبز من الفوق صافي. وكنضغط عليه على هاد الطريقه هذه. من بعد غادي نقلبها صافي تتحمر وكتاخذ ليا اللون الذهبي. وكنقطعها على هاد الشكل هذا وكنقدمها. كتجي رائعه رائعه بزاف وسهله مهله. وبالنسبه لوليداتي قدمت ليهم على هاد الطريقه هذه. يعني كيبقى دائما الاختيار وهذا التقديم على حسب الرغبه ديالكم. وهذه هي الشكل ديال المائده ديالي. كما كتشوفوا مائده متنوعه صيفيه 100% ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. هنايا غادي نمروا لهذا كتحليه. غادي نعمل لكم واحد الكلاص بالفواكه كيجي رائع رائع. هنايا عندي 150 غرام من الفراوله اللي جبتها من المجمد. وهنايا عندي واحد الموزه ونصف حتى هي قطعتها دوائر وجمدتها. هنايا كنحتاج واحد 150 غرام من الياغورت. الا عندكم ديال الفراوله من الاحسن. انا هنا درت ديال البنان. كنحتاج واحد الملعقه كبيره من عصير الليمون او الحامض. وعندي واحد ملعقه من السكر البني. كتقدروا هذا تعملوا ملعقه كبيره من العسل يكون حر. ودابا غادي نمروا ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. في خلاط كهربائي غادي نضيف قطع ديال الموز. غادي نضيف هاد العناصر كامله مباشره. طريقه سهله مهله وكيجي رائع رائع. ما كيستغرقش لنا الوقت كتير. صافي. غادي نضيف السكر. غادي نضيف عصير الحامض او الليمون. صافي. من بعد غادي نطحنها مزيان هاد المكونات حتى كنحصل على واحد الكريمه على هاد الشكل هذا. وغادي نقبط واحد العلبه بلاستيكيه غادي نضيف فيها هاد الخليط. كما كيبان لكم كيجي الشكل ديالو كريمي. وكتقدروا دائما كتضاعفوا الكميه على حسب الافراد الاسره ديالكم. وغادي هذا ندخلو المجمد حتى كيتماسك ليا جيدا. وغادي نمروا لطريقه تحضير هذا الكلاص الثاني. هنايا بالنسبه للاقتراح الثاني ديال هذا الكلاص عندي هنايا واحد جوج موزات اللي قطعتهم على هذه الطريقه. ومن طبيعه الحال جبتهم من هذا المجمد. وعندي معلقه كبيره ديال النوتيلا او تقدروا تعملوا كريمه ديال النوازيت كتجي لذيذه بزاف. ملعقه كبيره من هذا بودره الكاكاو. ملعقه كبيره من السكر البني او تضيفوا العسل. وصافي. هذا بالنسبه للطريقه. غادي نضيف هاد المكونات عفوا مباشره. كنضيف هاد الموز قطع الموز. غادي نضيف عليه هذا الشوكولا ديال النوتيلا. وغادي نضيف السكر بودره ديال الكاكاو. طريقه سهله ومبسطه ونفس الوقت كيجينا رائع ولذيذ لذيذ. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وغادي يعجب. انا متاكده بالله غادي يعجبكم. غادي يعجب حتى الوليدات ديالكم. ونفس الوقت صحي وكنعرفوا شنو دايرين في هذا الكلاص. صافي. من بعد غادي ندمج انا هاد المكونات جيدا. صافي. من بعد كما كيبان لكم كنحصل على واحد الخليط كريمي. غادي نضيفو في هاد العلبه البلاستيكيه وغادي نقفل عليه مزيان. غادي هذا ننزلو في المجمد حتى كيتماسك وكيقبط ليا القوام ديالو. كيجي لذيذ بزاف ورائع وسهل مهل في التحضير ديالو.
وصافي قدمته على هذا الشكل هذا. دائما كيبقى التزيين والتقديم على حسب الرغبه ديالكم البنات. هنا حنا عندنا الصهد بزاف، يعني انا كنزل فيه ودغيا كيبدا بحال ما هكذا كيسيح ليا، ولكن قدمته بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا، طريقه سهله ومبسطه. بالنسبه للفراوله ضفت عليها من الفوق الصوص ديال الفراوله، وبالنسبه ديال الشوكولا والبنان ضفت عليهم حبيبات الشوكولا. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وينال الرضا ديالكم، وكنتمنى خليوا لي عدد كبير البنات من اللايكات، ودائما فعلوا الجرس اسفل الفيديو باش يوصلكم جديد الوصفات ديالي، ودائما بارطاجيو الوصفات مع الاصدقاء ومع الاحباب باش تعم فائده على الجميع. كنتمنى البنات دائما تواصلوا معايا في مواقع التواصل الاجتماعيه، دائما ننزل لكم الروابط في صندوق الوصف. او بسلامة عليكم، خليتكم في امان الله. كنتمنى لكم الهنا والصحه وراحه البال وعطله سعيده مع الاصدقاء والاهل، وبسلامة عليكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.